أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع ميزان ألا تطغوا في ميزان وأقيموا وزن بقسط ولا تخسروا والميزان والعرض وسعاها لنا فيها فكيهات ونقل ذو الكمام والحب ذو العصاف والريحان فبأي آلاء ربكم تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مرض من نار فبأي آلاء ربكم تكذبان رب المشرقين ورب مغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مراد البحرين يلتقيان بينهم برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكم تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكم تكذبان وله جوار المنشآت في بارك الأعمام فبأي آلاء ربكم تكذبان كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجليل والإكرام فبأي آلاء ربكم تكذبان يسأل من في السماوات والأرض كل يوم هو في شان فبأي آلاء ربكم تكذبان سنفرغ لكم أيها الثقلان فبأي آلاء ربكم تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فنفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكم تكذبان يرسل إليكم شواظ من نار وناس فلا تنصرين فبأي آلاء ربكم تكذبان فإذا شقت السماء فكانت وردة كالدهان فبأي آلاء ربكم تكذبان فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان فبأي آلاء ربكم تكذبان يعرف المجرمون بسمعه فيؤخذ بالنواصي والقدم فبأي آلاء ربكم تكذبان هذه جهنم التي يكذب به مجرمون يطوفون بينها وبين جميعا إن فبأي آلاء ربكم تكذبان فلمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكم تكذبان ذواتا أفنان فبأي آلاء ربكم تكذبان فيها عين تجريان فبأي آلاء ربكم تكذبان فيما من كل فاكهة زوجان وفي آلاء ربكم تكذبان متكئين على فراش بطرائنها من استبرق وجناها جنتين دين فبأي آلاء ربكم تكذبان في حن قاصرة
طرفي لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي إلى ربكما تكذبان كأنهن يقوت والمرجان وفي إلى ربكما تكذبان هل جزاء إحسان إلا إحسان فبأي آلاء ربكما تكذبان ومن دونهم جنات فبأي آلاء ربكما تكذبان مدهامتان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيما عينان نضاختان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيها فاكهة ونعم ورمان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيها خيرة حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان حور مقصورات في خيام وبأي آلاء ربكما تكذبان لم يطمثهن إنس